شنو السبب اللي خلاك تشجع ريال مدريد وانت بهذا العمر؟ ريال مدريد كثير هواي بطولات، وانا اشجعهم على مود البطولات ولاعبهم قويين. وشهد شاهد من اهلها، يعني كل مشجعين ريال مدريد حتى الجدد يجي يقول لك خل اشوف وين النادي اللي بيه بطولات هواي، ما يشجع يعني كلعب ومهاره. هسه انت من تروح البرشلونه تيكي تاكا حلوه، يمتعون نظرك رغم بطولاتهم اقل من ريال مدريد، ولكن راح تستمتع. يعني اللي افهمه من كلامك يا بعد روحي، انت شجعت ريال مدريد لان عندهم 15 ابطال وعندهم هواي بطولات؟ لا، على مود اللاعب. على مود اللواعيب، بس هسه قلت انت على مود البطولات. ايه. صح. منو اكثر لاعب تحبه بريال مدريد؟ احب كريستيانو قبل، وهسه احب فينيسيوس. جيد. اخر سؤال، منو النادي اللي يخاف منه ريال مدريد؟ يخاف من ريال مدريد؟ ايه، عقدتهم. عقدتهم السيتي. السيتي ترى طلعوهم مرتين. إيه. شنو رايك ببرشلونة ضد ريال مدريد؟ مأذيتهم؟ ها؟ مأذيتهم؟ مم. السلام عليكم.